كل أربعة. القصة كانت تخطف كل الأنفاس. هالمرة القصة فيها حياة وموت، فيها لقاء، يعني خايفين عليها انه يصير شيء بهالوقت، وفيها وداع. خلينا نشوف شو بها، بس شو صار وشو ممكن بعد يصير.